Coucou les amis، السلام عليكم. فيديو جديد، كيف ما تتشوفوا عندي الشوكولا. اليوم غنخدم معكم chocolat plat بال doré وبال rose. غادي الطريقة غادي تعجبكم، ساهله. عندنا هاد القريعات هادو اللي تيجيو طويولين، تيجيو ديال les dragées، تقدروا ديروا فيهم نتوما اللي بغيتو، تيهزوا من 5 حتى 6 ديال les dragées. الطلبيه كانت ديال la maman ديال البنوته، الله يحفظها ليها. Alors, elle a choisi un thème un petit peu artisanal. وهي تنشكرها بعدا pour sa confiance. الا كانت تتفرج في la vidéo، تندير ليها un grand coucou، merci de ta confiance، merci de nous avoir choisis. و دارت فينا الثقه، حنا درنا ليها واحد البوفي اللي جا اكثر من رائع، اللي تيشوفو تيقول لك هاد le buffet c'est du jamais vu، يعني حيت دخلنا فيه واحد اللمسة مغربيه، لمسه عربيه، لمسه فيها الضيافة الصغار. Alors خليكم معايا. هنايا كنت ناخذ القراعي اللي وضعت فيهم شوية ديال الورد مع un ruban rose، ولصقنا الكمية كاملة اللي عندنا. كان عندنا تقريبا واحد 40 pièces. Après ما بغيناش نزيدو des strass ولا، حيت la maman ولدات على غفله، donc كانت عندنا تقريبا 12 ساعة باش نقادو ليها la commande ديالها كامله، والحمد لله توفقنا في هذه القضية هذه. هنايا بقينا غاديين تنقادو يعني القراعي، تنوضعوا الشوكولا، تنوضعوا الورد. هاد الورد بزاف منكم اللي تيسولوني عليهم، بعض المرات ما تلقاوش les couleurs. Donc petite astuce du jour، غادي نقول لكم الناس اللي تيقلبوا على une couleur اللي ما كايناش، غادي تمشيو تشريو une bombe، soit من Monsieur Bricolage، soit من عند droguerie. Mais عند Monsieur Bricolage ça revient un petit peu cher، je préfère تشريوها من عند droguerie، تكون رخيصه. وغادي ترشو، غتفرشوا شي journal وغادي تحطوا الورد ديالكم. غير هو راه ça prend du temps باش ينشف، هادشي اللي كاين. Donc كنتو تقلبوا على شي لون غابر، غتمشيو تشوفوا les bombes، les couleurs اللي فيهم، غتاخذوا la bombe ديالكم، ترشوا ليا الورد. Une fois غادي ينشف، غتشدوه، غتعاملوا معاه عادي بحال اللي تتعاملوا مع اي ورد، وهذه هي الطريقه. دزنا les sacs، لصقنا فيهم سميه en plexi ديال جيهان. هي اختارت هاد la couleur هادي. L'habillage جا على هاد الشكل ديال الشوكولا، وقولوا لي ما جاش زوين؟ Après الناس اللي بغاو يشوفوا la vidéo بال détail، راه نقدر نخليها لكم après. خدمت معكم nougat حتى هي ب les impressions chocolat، خدمنا على جوج اشكال، و nougat حتى هي عندنا nougat rose et nougat beige. Alors chocolat شاط ليا انايا هاد les impressions، قلت علاش لي ما نضيعهمش، ماشي علاش لي ما نضيعهمش، donc il faut pas انني نضيعهم puisque فيهم la personnalisation. درت هاد الشوكولا، واخا درت la moitié habillé تو، وكانت عندي الفكرة انني la moitié نديكوري بشي حجيره ولا بشي حاجة زوينه، donc درت la moitié هكا فيها الورد و la moitié فيها la personnalisation. جا الشكل مختلف وانيق وزوين بزاف. بزاف منكم اللي تيبغيو يخدموا هاد الشوكولا ولكن راه ما تيعرفوش يخدموه، هذه هي الطريقة الاسهل، soit impression، soit الورد، soit تديروا هذاك le ruban de fil ولا ال plexi تزيدوا تضيفوا عليه، وهنا تتكون كملات عندكم la commande ديال الشوكولا بواحد الطريقة اللي تتجي très élégante، surtout الا درتو ال plexi. هنا قبل ما تمشي السيدة installer، alors كان هذا هو الشكل. درنا فرغينه حتى هي عمرناها في كميمسات، درنا السمية ديال جيهان. هادو شاطو واحد جويجات درناهم في الشوكولا، c'était juste pour décorer. ودرنا صنيدقات بلديين باش نعطيو هذيك اللمسة مغربيه، ها نتوما تشوفوا قدامكم. Et après حطينا les sacs وحطينا كاع داك الشوكولات، صرغينه، اي حاجة وضعناها في les plateaux. وحاولت انني نصور لكم باش تشوفوا كيفاش جاتكم الفكره، واش الفكرة جات زوينة ولا لا. صراحة la maman هي اللي اختارت كلشي، هي اللي اختارت les couleurs، هي اللي اختارت الكميمسات ديال صرغينه، هي اللي اختارت les sacs هادو transparents، واختارت aussi القراعي ديال les dragées، الماء وسلو والتمر هي تكلفت بهم. Donc كل انسان تيبقى على حسب جيبو، على حسب القدرات الشرائية ديالو. كاين اللي تيبغي يدير شي حاجة بسيطه، كاين اللي تيبغي يدير شي حاجة. كاين اللي تيبغي يوجد هو، كاين اللي تياخذ غير les tables غير، mais انا ديما تنقول لكم راه ça revient au même، راه نفس le prix اللي تتنقصوه والجهد وداك الشيء والطاقة راه تيتقام عليكم moins cher اللي خديتو من عند نفس la personne. Pas forcément تاخذوا من عندي انايا، ولكن راه اي واحد غادي يدير لكم ثمن مقاد، sauf bien sûr هذوك اللي تيشيروا بالاثمنه، دوك ما تنهضروش عليهم. القران حتى هو حاولت انني نلصق فيه la personnalisation ديال جيهان، وخدمت ليها ب les fleurs séchées ودخلنا عليهم واحد شوية ديال les fleurs في ال rose وال beige، وجا البوفي تيحمق. انا بعدا l'harmonie ديال les couleurs عجبتني بزاف، و le beige تيتواتى مزيان مع ال rose ولا le blanc cassé. Les tables خرجنا على المألوف وحيدنا les tables blanches ودرنا ليها des tables dorées بالزاج. علاش؟ باش نبقاو ديما في هذاك le thème artisanal، وداك الشيء اللي بلدي تيجي معاه هاد les tables هادو ديال الزاج. كيف ما تتشوفوا هنايا تنحاول انني نزومي ليكم باش نوريكم la qualité ديال الحرفه، ديال التقطاع، ديال la décoration. هذيك نوغا اللي فيها ال rose حاولت انني نخليها بحال هكاك. كاينين الناس اللي تيبغيو تكون معاهم رجالتهم، تيبغوش السواق، donc تقدروا تعطيهم شي حاجة اللي simple. هاد الطيفور هذا تقدروا توضعوا فيه سلو، تيجي حتى هو زوين بزاف، ما بقاتش عندنا فيه quantité بزاف. تيجي بهذاك le ruban، شوفوا لي الشكل ديال le ruban شحال جا انيق بزاف. و bien sûr انا غادي ندير لكم مقتطف من le buffet في la clinique، وعطيوني الراي ديالكم كيفاش جاكم، واش يستحق انه تعطيوه 10 على 10 ولا 20 على 10. Alors تشجيعاتكم تتهمنا. تنقول لكم مع السلامة ونتلاقاو في فيديو جديد. Bye bye.